déterminant. Article défini, indéfini. ياك؟ فقالوا للتعريف واللي قامت التعريف. الجون راه لا راه بنت هذه. لا جون انفيرميير يعني هي الممرضة الشابة اللي بغيت قلت ياك؟ فيزيتي سكسيسيفمون تو لي سيرفيس يعني تزور جميع جميع هذوك المصحات دون لو كارتيي دي زوم. تزور هاد لي سيرفيس دون لي كارتيي دون لو كارتيي دي زوم يعني في الجهة ديال الرجال ياك؟ ان مالاد واحد السيد مريض غونفلي شنو غونفلي تيبقى ينهج ياك مي ne semblait pas déranger les autres يعني لكن تيبان بانه ما تيديرونجيش الاخرين يعني ما تيزعجهمش لي en entendant la jeune fille يعني ملي سمع هذيك لا جون في ابروشي تتقرب ان اوبيري الوما سا لامب يعني واحد السيد دير العمليه مالو شعل الضوء ياك؟ كاترين لو سالويا يعني هاد كاترين هاد السيده سلمات عليه. اذا هنا كما تلاحظ كاينه لا كاينه دي لو لي ياك ان اذا هاد لي زارتيكل كاينه حتى اون. اذا هاد لي ديتيرمينون كاين بزاف هما ياك؟ لي ديتيرمينون راه كاين بزاف. حنا دابا غنتكلموا على لي زارتيكل ديفيني و انديفيني. لا ولو اش يتسماو؟ لا ولو ولي ديفيني تيتسماو ديفيني حيت تيعرفوا داك الاسم ياك؟ ولا قلنا و اون و دي انديفيني حنا ما تنعرفهمش. الا قلنا ان اونفون يعني واحد الولد شكون هو الله اعلم فهمتي؟ ما معروفش شكون هو. لا قلنا دي زونفون ما عرفناش هاد دي زونفون شكون هما فهمتي؟ معروفنش. ولا قلنا لا جون في معروفه يعني معروفه هذيك السيده راه معروفه. الا قلتي لشي واحد لا جون في يعني ممكن يعني الاحتمال انك ما تقولها له تيكون عارفه عاد تقول له لا جون في. ما يمكنش تمشي عند واحد اخر هو ما تعرفهاش تقول له لا جون في ويقول لك شكون هي فهمتي ولا لا؟ اذا لا قلتي لا جون انفيرميير يعني اوتوماتيكمون داك السيد اللي غتقول له هاد لا جون انفيرميير غيفهم اش من انفيرميير مقصوده يعني لا تتبين بان هاد السيده ولا هاد السيد راه معروفه فهمتي؟ ولا قلنا لا فيل يعني المدينه راه معروفه. ولا قلنا جي فيزيتي اون فيل يعني رانا زرت واحد المدينه شنو هي ما معروفاش. اذا داكشي تنقولوا دي زارتيكل ديفيني هي تيعرفوا انديفيني غير معرفين. بالنسبه للابوستروف راه هي اما لو واما لا فهمتي؟ نقولوا لاغبر. لاغبر فهمتي تنقولوا لو اغبر يعني هذاك عندنا تنضربوا على هذه تنديروا ابوستروف حيت عندنا دو فويال تلاقاو تنحيد الاول فهمتي؟ بحال عندنا حنا في اللغه العربيه تنقولوا اذا التقى ساكنين فكسر ما سبق. حنا عندهم فرنسيه تضرب على داك لو فويال قبل فهمتيني؟ نفس الشكل بالنسبه يعني هذه الابوستروف راه هي هذه ولا هذه يعني ديفين. عندك هنا واحد الامثله لي مو بلاسي دوفون ان نون كومان يعني هذوك الكلمات اللي تيتحطوا امام واحد الاسم كومان يعني معروف هي كومان سابيل دي ديتيرمينون تيتسماو دي ديتيرمينون ياك؟ ils sont nécessaires au sens du texte يعني بانهم ضروريين باش يعطيو واحد المعنى التكست يعني النص. ils se répartissent comme suit يعني تينقسموا ils se répartissent comme suit كالتالي تينقسموا كالتالي. كاين ارتيكل انديفيني وكاين ارتيكل ديفيني وكاين ارتيكل بارتيتيف ياك؟ هنا لي زارتيكل نشوفوا هادو ديفيني انديفيني اللي ما تيخلي اللي تيعطيو الاسم تيعطيو الاسم اللي ما تيكونش معرف ياك؟ pour parler d'une personne d'un animal ou d'un objet en général تنتكلموا على واحد الشخص على واحد الحيوان على واحد لوبجي على واحد الشيء بصفه عامه ياك؟ بحالاش بحال ان شيان ان نوم ان arbre ياك؟ une chatte une femme une fleur des oiseaux des enfants des roses. هنا بالنسبه للمذكر المؤنث
هنا الجمع عليهم بجوج ياك. إيه. بالنسبة لي زارتيكل ديفيني يعني تيعرفو بوغ بارلي دون بيرسون دان انيمال او دان اوبجي كولون كوني، يعني تنتكلمو على بيرسون، على شخص، على حيوان، وعلى واحد الشيء، ولكن الشرط اننا تنعرفوه كما قلنا قبل قليل ياك. لو فاكتور، الا قلتي لو فاكتور يعني فاكتور تكون عارفه. لو ليون، لو طابلو، هنا لا ديريكتريس، لا جيمون، لا تروس، لي زانفيرميير، لي زانفيرميي، لي زانيمو، لي ستيلو ياك. كاين هاد الزارتيكل بارتيتيف جايه من بارتي المعنى ديالها هو الجزء. الا قلنا بارتي راه المعنى ديالها جزء بحال هكا، فهمتي؟ بارتي المعنى ديالها جزء، ماشي عندها هي الحزب، فهمتي؟ حزب تا هو راه جزء من البلاد، فهمتي؟ حزب. اذا هذا تيتسمى جايه منها بارتيتيف ياك. بارتي هي الجزء، تيف يعني جزئي. غنشوفوا شنو هو اللي جزئي هنا. عندك هنا indiquons une quantité qu'on ne peut pas compter. Pour introduire un nom, l'article partitif لاش تطليق pour introduire يعني باش نقدموا un nom، باش نقدموا واحد الاسم. اشنو تيعني لينا indiquons une quantité، يعني هذاك الاسم تيعبر على واحد الجزء، une quantité على واحد القدر، une quantité qu'on ne peut pas compter، تيعبر على واحد القدر اللي ما يمكن ليناش نحسبوه. بحال هاش الا قلنا دو سيكر، فهمتي ولا؟ الا جي بري دو سيكر، بحال دابا عندك كرتونه ديال السكر وخديتي منها السكر ياك. واش معروف داك القدر ديال السكر اللي زديتي؟ ما معروفش، فهمتي؟ تنقولوا دو سيكر. ولكن دابا هنا دو لا شونس يعني الزهر، تنقولوا حنا الحظ. il a de la chance، عنده الحظ. واش انت عارف شحال ديال الحظ خدا؟ فهمتي؟ يمكنش تعرف شحال عنده. اذا هنا يعني كاينه لا كونتيتي هي راه خدا داك السيد il a de la chance، يعني راه عنده الحظ، ولكن شحال ما معروفش. يعني كل واحد وعنده الحظ ديالو، ما تقدرش تقدرو، فهمتي؟ دو لامبيسيون و دو لاميدون. لاميدون ياك، لاميدون نوع ديال السكر ياك. اميدون ديك النشا، دو لاميدون. ديزو يعني من الماء، جو بوا دو لو، ديزو. اذا هاد الدي تقريبا بحال الاولى هي شتي، هي تنستعملو فيها دي. اذا هنا تنستعملو هاد اش يتسماو هادو، تسماو دي زارتيكل بارتيتيف. دو سكر، دو لا الابوستروف دي. هنا في هاد الحالة تيتسماو دي زارتيكل بارتيتيف، فهمتيني؟ بالعكس هنا تيتسماو دي زارتيكل شنو؟ ديفيني. وهادو دابا انت عندك هادي عامرة اتاي ياك، ها هي قلعة ديال اتاي، خديتي منها واحد المعلقة. واش معروف شحال خديتي ديال القدر ديال السكر؟ شحال من حبة، شحال كذا الى اخره، ما معروفاش. اذا تنستعملو دو تي، يعني خديتي جزء من هاد القلعة ياك. اذا هذه تتسمى سيت ان ارتيكل بارتيتيف. هذيك دو تي تتسمى ارتيكل بارتيتيف ياك.